السلام عليكم يا يما، اسمحي لي يا يما. رشيد حيرش، الصوت الذي أبكى الجزائريين في أول أيام رمضان، شاب من ولاية بومرداس ينشر فيديو مؤثر على حسابه تيك توك يقول أنه سيذهب عند ربه بسبب معاناته مع السحر، رحمه الله وأسكنه فسيح جناته. داروا لي بزاف السحر ديال الجيران، ما بغيتش نجبد الاسم، عباك على كون نجبد الاسم يزيدو اذو مسكره في الدار. انا والله راني فرحان والله لك يما، اسمحي لي تعبتك بزاف، اسمحي لي تعبتك بزاف. نوكل عليكم ربي، الا ما درتوهاش نسيتوني، ادعوا لي كاع بالرحمه، ادعوا لي كاع بالرحمة اخوتي. السلام عليكم، اسمحي لي يا يما، وهاوليكم راني وين تلقاوني. السلام عليكم.